تعال نمثل situations بتصير. ايه ليش لا؟ خلينا نولعها على الاخر. okay. okay، هشام عم بلطش هيفا بطريقة وزيه وبيتغزل بجمالها، هيفا مزعوجه وعم بتصده. يلا بنشوف. ارتجالي. يلا. توقفي؟ لما بمشي على الرصيف هيدا ناصح هيدا ضعيف يلحقوني. يقبرني انا اللي هربان من عند الحلاب. القشطه صار إلها اجرين لحد هلا شاد ماشي حالي 100%، ما فيك تقول شو لحد هلا top. الو بتجيب دورية وبتجي؟ دورية؟ فرد مرة؟ بلشي بعنصر، انت دغري دورية؟ هلا بفرجيك شو رح اعمل فيك. برني الله، لوين واصلة؟ لهون. هاي لوين؟ يقبرني انا اللي ريحته شانيل. لطش وحده بطولك على القليلة. اوه. تاكسي. تاكسي. تاكسي؟ ما معك سيارة ليه؟ طلبت لك دورية، ما معي سيارة بيكون، بس لأنه هلا بعيدة أنا عن السيارة. ما تعطلي ما خصك فيها أصلاً، ليه عم تحكي معي؟ هلا روحي شوي، أنا بوصلك بالموتوسيكل. خلص طلع وراي، معي موبيلات. وين الموبيلات؟ صففها هونيك. وين هونيك؟ صراحة حجز لي إياها الدرك، بدي أدفع 250,000. معك 250,000 نفك الحجز، دينيني 250,000 تكرم عينك وباخدك بتزك بقبقب، أنا بقبقب على فكرة من أنا وصغير. بدي أقول لك شغلة بس معلش. أنت عم تروحي على حالك كثير، أنت لما تعرفي أنا شو بشتغل. شو يا الله. أنت لما تعرفي أنا شو بشتغل رح تغيري رأيك. تاكسي، شو بتشتغل تاكسي؟ شو دليفري أرجيلي. ايه دليفري أرجيلي، يعني بتعرفي أنا ببرم هيك المنقل؟ والله؟ يعني الزند هيك، يعني بشيل. معك أرجيلي على الموتور؟ أنا اللي معي أرجيلي. بدك طيب يلا روح لنأرجل. يلا. لا روح جيبها يعني. روح جيبها وشو بتركب التاكسي وبتفلي؟ شو خصك أنت؟ أنت جيبها وما عليك. معقول يستهويكي هيفا هلا عن جد، معقول يستهويكي حدا bad boy وزي من الطريق؟ معقول يستهويكي يوما ما the bad boy؟ لأنه بيقولوا النساء بحبوا ال bad boy. أكيد. بيستهويكي bad boy؟ شو بك انصدمت؟ كل وحده بتحب يكون شخص بحياتها عنده هاي ال partie بشخصيته. هلا خلص السكتش؟ ايه ما انا ما اكلت قتله بعدك، ما اجت الدورية دعوستك. يعني ما بيخلص سكتش الا ما ياكل قتله؟ لا طبعا.